Rachid, avant d'être footballeur, c'est un ami d'enfance. On a grandi ensemble. Ou Rachid, il a joué en minimo à CM Miliana, il a joué en cadet. En cadet, surclassé directement en senior. Il a joué en senior à l'âge de 17 ans. C'était une perle rare dans toute la région en tant que joueur. En quelques années, il a été reconnu au niveau d'Alger, la région Tana jusqu'à Chlef, donc il était un peu classe, surdimensionné. Tout en étant senior à Miliana, il a été sélectionné en équipe nationale junior. Tournoi de Roubaix, de Auxerre. Et à partir de là, il avait un seul problème, Rachid. C'était un gentleman du football, il s'en foutait royalement pour faire une carrière ou dire qu'il met les joueurs d'orgue pour faire de l'argent ou là. Il ne pensait pas du tout à ça. On le poussait pour jouer. Mais le fait de le voir jouer sur le terrain, c'était un régal pour les yeux. Ah, ça, c'est pas parce que c'est un ami ou là, avec tout le monde le reconnaît. Alger, j'ai vécu bzaf à Alger, on a le Mouloudia, il a été sollicité par de très grands clubs à l'époque, ils se sont foutés royalement. Le fait, il trouve le terrain, c'était son plaisir de jouer au ballon. Il n'a jamais pensé faire une carrière. Donc, d'une manière générale, c'est un joueur, il aurait pu faire les beaux jours du football algérien. Il aurait pu jouer en équipe nationale. Il était Belloumi à un certain moment, un accident de parcours, il est parti au SCAF. Un accident de parcours, parce qu'il n'a jamais voulu quitter le SCN. C'était son principe, s'il jouait au football, c'était à Miliana. Pendant une année, il a joué avec Belloumi, il a joué avec de très grands joueurs à l'époque de Medeni. Et sur la place d'Alger, pour revenir, كانوا ولاد الحومه في الجزائر كيسمعوا مليانه تلعب يقول لك نروح نشوفوا النيميرو 10 de Miliana. Les gens se déplaçaient pour voir Rachid jouer au ballon parce que c'était un régal pour les yeux. شباب هاك منور راهي باب هاك منور اللي بتاعك يهضر عليك ها بقى محمد زاد شد شحال يبوك قشد ايه زاد شد في هذه المناسبة العظيمة نشكر الإخوة لهذه المبادرة اللي كانوا خدموا في هذا المجاهد اللي كان شباب التعاون كما انتم لابد اليوم ان هذه الشبيبه اللي تفكروك واللي عنده 5 شهداء في العائله نتاعو 5 شهداء وهذا كان باطل اخو باطل اخوان باباه اخوان في هذه المنطقه تاع مدينه مليانه ضيت مليانه كانت بكري بلديه كانت تبع مليانه هذا ذكر ان فيه ابطال ورجال اللي حروا هذه البلاد اللي لابد اليوم ان فيه انجازات كبيره اللي راح تقوم بها الدوله الجزائريه في اجل الشباب في عدد التعليم في الاناره الغاز
البيط اللي يوصل حتى لهنا للغازدوفيل بفضل كل هاد الشهداء اللي ضحوا على حياتهم في اجل هذه البلاد. ونشكروا الجمعيه اللي قدمت له هذه الاله هذه، نقول لكم بارك الله فيكم. وحنا على كل حال احنا المجاهدين هذا ما يحتاجوا والو، يحتاجوا غير نطلعوا عليهم. راهم 13 مجاهد في المنطقه تاعنا، راهم كيما نطلعوا عليهم نتقهووا معاهم، ما يطلبوا والو. شوف ما يحوشوا على دراهم، ما يحوشوا والو. الدولة متخلصهم لاباس، ما يحوشوا برك كيما هكذا. هذا هما الصح، هذا هو نسلموا عليهم باش هو واش يحس، يقول لك راهو انا جاهدت وراني مقيوس. على الاقل نطلعوا عليهم برك، نسلموا ونشوفوا راسهم. هذا واش يحتاج. بارك الله فيكم. الحاج ان با ادابتي. الحقيقه انا غلطت مع الياس كي قال لي تحب الحمراء، انا شفت وحده حمراء فيها سياج حمر. قلت له حب الحمراء، هو جاب وحده حمراء. دونك لاندي اون فا لا شونجي. لاندي اون فا لا شونجي، وهذيك ريكوبيرها نمدوها لواحد السيده هنايا ان شاء الله. الله يبارك. داكور. بريزون تاع لاسوسياسيون قوافل الخير ils sont venus nous aider avec on va دخلوا فوق هذا كاين ساعه على جينا باش بور فار بون عباك من اليوم جبت على انا ندوق اسمع حاجه. ما تقوليش هذا من على بالك. لا خليه. لا جانك موسى. اي فوالا ان شاء الله. هو مشاريع. اي فوالا جزء على البيرو عندنا. اي ان شاء الله. رشيد بدايه هذا الله يبارك. الله يبارك. سواء شباب الحسي سواء كل المسؤولين المدنيين العسكريين نشكرهم على الموضوع. احنا في لوبيتال انا عندي مي با اون اني هنا اون ايساي توجور دو فير بلي بريستاسيون بون بريستاسيون بور لي مالاد ان شاء الله. اترافير معلوم سوا لي دون سوا لو بيجي تاعنا سوا المعاونه مع مسيو شيف دا بي سي. ان شاء الله نتمناو توجور يكون هكذا بلوس بور لي مالاد. وتوجور كوم لوبيتال قبل ما نجينا الى اون بون ريبيتاسيون دو طرافاي ما نكذبوش غلطنا. حنا نسيو كيف نزيدو ناميليوريو وانتم من جهتكم كمجتمع مدني وكخارجيين توعوا هاد المواطنين. حنا درنا بوكو تشوز ديفيرون، دخلنا ميم في دوسي الكترونيك، معامله مع درنا دي بورت اوفيرت اي تو، يعني عندنا سيت ويب تما ماشيين. ماذا بينا انتم تلحقوا نغتنموا الفرصه باش ما كي يجوا لي مرضى هنا يتفاهموا بزاف. درنا نوفيلمون درنا لو راديو بار انترنت، تما يسحقش بنادم يديك ليجي
يجوز ديريكت يدير لو كليشي يروح ديريكت لي زورجونس يشوف ديريكتومون بيان ايتوديي بلا ما يكتب لي كليشي معاه. حنا باش نوصلوا للناس اللي الناس عندهم ان نيفو دانستركسيون لا باش يتعاونونا معاهم بلا سونسيبيزاسيون سوا اترافير لي ميديا ولا اترافير بوشا اوري ان شاء الله. يعطيكم الصحة، نشكركم مرة ثانية إن شاء الله. ورانا العشية هنايا رانا في جور فيريي طون كله، مي نتمنى لكم إن شاء الله توجور مزيد من العطاء والمعاونة معنا وبارك الله فيكم. لا لا انا نعطيها له لا لا تاع الحمل تاع العبروق يردها له وما يروحوا ديجا وما يروحوا أولا نقول أنه هذا يدخل في إطار تحضير برنامج لفصل الصيف. على بالكم أنه مليانة منذ زمن قديم وهي تنظم في تظاهرات، سواء كانت تظاهرات ذات طابع ثقافي أو رياضي أو ترفيهي. إذن اليوم راه يعني تنظم على مستوى بلدية مليانة ان جوبيلي تاع واحد من القدماء تاع ليكيب تاع مليانة، والناس راكم تشوفوا انه استجابت للدعاوي، وهذه حاجة مليحة. وهذا هو الهدف تاعنا، هو انه نجمعوا الشمل تاع كل يعني المواطنين تاع بلدية مليانة. أنا نقول لكم اليوم يعني
حتى بعض الفرق يعني قدامى تاع الفرق امثال يعني كما CRB فريق بالوزداد جاوا اليوم. على سبيل المثال نقول انه عبروق كان معنا، مهداوي سي مهداوي كان معنا، زوبا كان معنا، وان شاء الله احنا نزيدوا نستمروا في هذه الاشياء اللي تلم الشمل تاع مواطني مليان. شفتوا كانت فرحه كبيره، وهذا جوبيلي تاع رشيد موداوي او جمع الناس. كاين الناس اللي عندنا 10 سنين ما شفناهمش، نجمعهم وان شاء الله نزيدوا من هذا التظاهرات، وان شاء الله نعاودوا الرياضه هذه نعاودوا نعطوا لها حقها وننهضوا بهذه الرياضه في مليانه ان شاء الله. Je remercie les organisateurs qui sont des amis avant tout. وداروا لي grande surprise قعدت يسمى راني سون بارول فريمون جاتني فجأة. وكي نشوف في سواري باراي ça veut tout dire. تسمى ما كاش ما عنديش انا فريمون ما عنديش انا je suis très ému. انكدوت على الوقت اللي كان يلعب معايا الرشيد هذا اللي درنا له جبيل. كنا نلعبوا كونتر اون ايكيب والرشيد هذا دار 1-2 مع صاحبه. والرشيد هذا كان يلعب مليح ستانكوشي. الرشيد لعب في ليكيب ناسيونال جونيور وراح لفرنسا وكاع. دار 1-2 مع صاحبه ما رجعهاش تيراها، وصاحبه قال له كان باسيتها لي، قال له عيط لاربيت، قال له كان باسيتها له اورجو ولا ماشي اورجو؟ لاربيت قال له ايه اورجو. ونحكي لكم نوت انيكدوت. لعبنا كونت شرشال في شرشال، لعبنا كونت شرشال في شرشال، وكان عندنا بريزيدون فيس بريزيدون طيب عمروش الله يرحمه، ستان اونسيان ميلياني وكان في لابيسي وكاع. وجا كورنر والرشيد حطها في الكورنر والاخر كان قاعد تيلاتوش، قالوا دوك شون تيريها بيت تيراها جات لداخل ديالها. هادو سي دي زانيكدوت نهار اللي لعبنا باسكو لعبنا بزاف انوبلياب زانيكدوت. وان شاء الله هذا الجوبيلي يشرف كاع اصحاب مليانه ويشرفوا هو ولي زونسيان جوار كاع ولدوا تلاقاو، وان شاء الله نبقاو مليانين نبغوا غير بعضنا بعض ان شاء الله. اذا نعطيكم نظره عامه حول تنظيم هذا الجوبيلي، يعني هذا التكريم تاع الرشيد. هي مجموعه من الشباب واطارات في الرياضه، وكان واحد الزميل قال لك ما تذكروش اسمي. اذا لبى الدعوه، لبى هذه التظاهره، وكلف جماعه اطارات في الرياضه في مدينه مليانه اللي يلعبوا كره القدم في مدينه مليانه باش نكرموا هذا الزميل. هذا اللاعب يعني ستان تالونتيو في كره القدم، وكان داير كره القدم دايرها شغل زياده. حنا المتحدث لعبت معاه، كنا كي ندخلوا في التيران دي فوا لي زاكسيون اللي يديرهم
نبقاو نخزروا كيفاش دار لو جيست، ماشي نحاوزوا يباسينا البان، نخلعوا في لو جيست كيفاه يديروا. يعني كل مره يختار على لقطه. اذا درنا هذه الدوره، وهدف هذه الدوره احنا لمينا الشمل وعيطنا الناس اللي عند بالهم نساوهم في مليانه، كبار لي زونسيان اللي يلعبوا في لي زاني 40 يلعبوا في لي زاني 50، هذو انفيتيناهم في هذا الحفل. والشرف الكبير اللي جاء لمدينه مليانه اليوم هو السيد حميد زوبه، اللي نشكروه مع عبروق ومع السيد مهداوي. يعني سي لي ليادير du football en Algérie. Nous avons organisé une journée, un jubilé pour Rachid. Rachid qui est à Miliana un enfant chéri que tout le monde aime, qui a fait les beaux jours de Miliana. C'est un grand footballeur qui aurait pu avoir une immense carrière, sauf qu'il n'était pas motivé par une carrière professionnelle. Tout ce que je peux vous dire, c'est que, comme vous le voyez, il y a un monde fou. On a eu une journée riche d'activités et d'émotions, sachant que c'est quelqu'un de très modeste, de très simple, mais nous sommes très heureux aujourd'hui d'être réunis autour de lui. Voilà. Et nous remercions toute sa famille, dont le frère, les sœurs, les filles, pour leur aide, leur soutien et leur accompagnement. Voilà, on lui souhaite une longue vie et une très bonne santé, Inch'Allah. في إطار تكريم اللاعب القدير رشيد بوداوي, nous sommes très contents et on souhaite, enfin on pense que ce jubilé est très réussi. On a essayé de rassembler les gens, les anciens joueurs, autour d'un homme très aimé par tout le monde, qui est Rachid Boudaoui. Et on espère, Inch'Allah, refaire la même chose avec d'autres joueurs, d'anciens joueurs. الهدف الرئيسي تاعنا c'est de rassembler les gens. Voilà, نديروا لهم rassemblement pour le même but. Et voilà, nous vous remercions pour votre présence. مليانة تحتفل اليوم بنجم ولاعب كبير هو رشيد بوداوي, اللي كان نجم في السبعينيات والثمانينيات. كان سطرنا اليوم بالتنسيق مع البلدية وبعض المتطوعين ربي يحفظهم احتفالية راقية, كان فيها دورة في الكرة الحديدية, أيضا فسحة مع الأطفال في الحديقة العمومية وتقديم لهم الهدايا والعطايا والحلويات. هنالك أيضا معرض للصور والشواهد التاريخية للحقبة الزمنية في الرياضة بمليانة, حقبة قدماء اللاعبين. أيضا احتفلنا بلقاء اعتزال رشيد بوداوي سريع مليانة ضد شباب الوزداد. وها نحن الآن في اختتام الاحتفالية اللي كانت ناجحة بأتم معنى الكلمة. معنا الآن المطرب الشعبي المتألق يوسف عزيزية في انتظار تكريم نجم هذا اليوم بأكمله اللي كان رائع, رشيد بوداوي. مقابلة سريع مليانة للقدماء, سريع مليانة مع قدماء شباب الوزداد, اللي كان لهم الحظ طبعا أنهم قدموا لنا عرض كروي راقي, وكان شارك فيه نجم هذه السهرة اللي هو رشيد بوداوي. أعطينا تحية أخرى لرشيد. وبعدها طبعا أنا في حفل الاختتام وجود العائلات, الله يبارك, أعطونا تحية للعائلات الحاضرين معنا.
ايضا لكل شباب مدينه مليانه. عندنا ضيوف ايضا من شلف اللي نحييهم، منصف ناصف لاعب مولوديه الجزائر ناصف، وكذلك بدوشة كذلك. تحيه لهم ايضا اللي اثروا على نفسهم انهم يجوا ويحضروا معنا الحفل. طبعا الهديه سيقدمها رئيس دائره، تفضل معنا رئيس دائره، اقول تحيه كبيره، وكذلك رئيس المجلس الشعبي البلدي، تفضل معنا.